كالثلج في الصيف وكالمطر في الحصاد، هكذا الكرامة غير لائقة بالجاهل، كالعصفور للفرار وكالسوسنة للطيران، كذلك لعنة بلا سبب لا تأتي. الصوت للفرس واللجام للحمار، والعصا لظهر الجهال، لا تجاوب الجاهل حسب حماقته لئلا تعدله أنت. جاوب الجاهل حسب حماقته لئلا يكون حكيما في عيني نفسه، يقطع الرجلين يشرب ظلما من يرسل كلاما عن يد جاهل. ساق الأعرج متدلدلتان، وكذا المثل في فم الجهال، كسرة حجارة كريمة في رجمة، هكذا المعطي كرامة للجاهل. شوك مرتفع بيدي سكران مثل المثل في فم الجهال، رام يطعن الكل هكذا من يستأجر الجاهل أو يستأجر المحتالين. كما يعود الكلب إلى قيئه هكذا الجاهل يعيد حماقته. أرأيت رجلا حكيما في عيني نفسه؟ الرجاء بالجاهل أكثر من الرجاء به. قال الكسلان الأسد في الطريق، الشبل في الشوارع، الباب يدور على صائره، والكسلان على فراشه. الكسلان يخفي يده في الصحفة ويشك عليه أن يردها إلى فمه. الكسلان أوفر حكمة في عيني نفسه من السبعة المجيبين بعقل. كممسك أذني كلب هكذا من يعبر ويتعرض لمشاجرة لا تعنيه، مثل المجنون الذي يرمي نارا وسهاما وموتا، هكذا الرجل الخادع قريبه ويقول ألم ألعب أنا. بعدم الحطب تنطفئ النار، وحيث لا نمام يهدأ الخصام، فحم للجمر وحطب للنار، هكذا الرجل المخاصم
لتهيج النزاع. كلام النمام مثل لقم حلوة، فينزل إلى مخادع البطن. فضة زغل تغشي شقفة، هكذا الشفتان المتوقدتان. والقلب الشرير بشفتيه يتنكر المبغض، وفي جوفه يضع غشان. إذا حسن صوته فلا تأتمنه، لأن في قلبه سبع رجاسات. من يغطي بغضة بمكر يكشف خبثه بين الجماعة. من يحفر حفرة يسقط فيها، ومن يدحرج حجرا يرجع عليه. اللسان الكاذب يبغض منصحقيه، والفم الملق يعد خرابا. لا تفتخر بالغد، لأنك لا تعلم ماذا يلده يوم. ليمدحك الغريب لا فمك، الأجنبي لا شفتاك. الحجر ثقيل والرمل ثقيل، وغضب الجاهل أثقل منهما كليهما. الغضب قساوة والسخط جراف، ومن يقف قدام الحسد. التوبيخ الظاهر خير من الحب المستتير. أمينة هي جروح المحب، وغاشة هي قبلات العدو. النفس الشبعانة تدوس العسل، وللنفس الجائعة كل مر حول. مثل العصفور التائه من عشه، هكذا الرجل التائه من مكانه. الدهن والبخور يفرحان القلب، وحلاوة الصديق من مشورة النفس. لا تترك صديقك وصديق أبيك، ولا تدخل بيت أخيك في يوم بليتك. الجار القريب خير من الأخ البعيد. يا ابني كن حكيما وفرح قلبي، فأجيب من يعيرني كلمتان. الذكي يبصر الشر فيتوارى، الأغبياء يعبرون فيعاقبون. خذ ثوبه لأنه ضمن غريباً،
ولأجل الأجانب ارتهن منه. من يبارك قريبه بصوت عال في الصباح باكرا يحسب له لعنا. الوقف المتتابع في يوم ممطر، والمرأة المخاصمة سياني. من يخبئها يخبئ الريح، ويمينه تقبض على زيت. الحديد بالحديد يحدد، والإنسان يحدد وجه صاحبه. من يحمي تينة يأكل ثمرتها، وحافظ سيده يكرم. كما في الماء الوجه للوجه، كذلك قلب الإنسان للإنسان. الهاوية والهلاك لا يشبعان، وكذا عين الإنسان لا تشبعان. البوطة للفضة والقور للذهب، كذا الإنسان لفم مادحه. إن دققت الأحمق في هاون بين السميز بمضق، لا تبرح عنه حماقته. معرفة اعرف حال غنمك، واجعل قلبك إلى قطعانك. لأن الغنى ليس بدائم، ولا التاج لدور فدور. فني الحشيش وظهر العشب، واجتمع نبات الجبال. الحملان للباسك، وثمن حقل أعتيدة، وكفاية من لبن المعز لطعامك، لقوت بيتك، ومعيشة فتياتك. الشرير يهرب ولا طارد، أما الصديقون فكشبل سبيت. لمعصية أرض تقصر رؤساؤها، لكن بذي فهم ومعرفة تدوم. الرجل الفقير الذي يظلم فقراء، هو مطر جارف لا يبقي طعاما. تارك الشريعة يمدحون الأشرار، وحافظ الشريعة يخاصمونهم. الناس الأشرار لا يفهمون الحق، وطالب الرب يفهمون كل شيء. الفقير السالك باستقامته خير من معوج الطرق، وهو غني.
الحافظ الشريعة هو ابن فهيم وصاحب المسرفين يخجل أباه المكسر ما له بالربا والمرابحة فلمن يرحم الفقراء يجمعه من يحول أذنه عن سماع الشريعة فصلاته أيضا مكراهة من يضل المستقيمين في طريق رديئة ففي حفرته يسقط هو أما الكملة فيمتلكون خيرا الرجل الغني حكيم في عيني نفسه والفقير الفهيم يفحصه إذا فرح الصديقون عظم الفخر وعند قيام الأشرار تختفي الناس من يكتم خطاياه لا ينجح ومن يقر بها ويتركها يرحم طوبى للإنسان المتقي دائما أما المقسي قلبه فيسقط في الشر أسد زائر ودب سائر المتسلط الشرير على شعب فقير رئيس ناقص الفهم وكثير المظالم مبغض الرشوة تطول أيامه الرجل المصقل بدم نفس يهرب إلى الجب لا يمسكنه أحد السالك بالكمال يخلص والملتوي في طريقين يسقط في إحداهما المشتغل بأرضه يشبع خبزا وتابع البطالين يشبع فقرا الرجل الأمين كثير البركات والمستعجل إلى الغنى لا يبرأ محاباة الوجوه ليست صالحة فيذنب الإنسان لأجل كسرة خبز ذو العين الشريرة يعجل إلى الغنى ولا يعلم أن الفقر يأتيه من يوبخ إنسانا يجد أخيرا نعمة أكثر من المطر باللسان السالب أباه أو أمه وهو يقول لا بأس فهو رفيق لرجل مخرب
المنتفخ النفسي يهيج الخصام، والمتكل على الرب يسمن. المتكل على قلبه هو جاهل، والسالك بحكمة هو ينجو. من يعطي الفقير لا يحتاج، ولمن يحجب عنه عينيه لعنات كثيرة. عند قيام الأشرار تختبئ الناس، وبهلاكهم يقصر الصديقون. الكثير التوبخي المقصي عنقه بغتة يكسر ولا شفاء. إذا ساد الصديقون فرح الشعب، وإذا تسلط الشرير يئن الشعب. من يحب الحكمة يفرح أباه، ورفيق الزواني يبدد مالا. الملك بالعدل يثبت الأرض، والقابل الهدايا يدمرها. الرجل الذي يطري صاحبه يبسط شبكة لرجليه، في معصية رجل شرير شرك، أما الصديق فيترنم ويفرح. الصديق يعرف دعوى الفقراء، أما الشرير فلا يفهم معرفة. الناس المستهزئون يفتنون المدينة، أما الحكماء فيصرفون الغضب. رجل حكيم إن حاكم رجلا أحمق، فإن غضب وإن ضحك فلا راحة. أهل الدماء يبغضون الكاملة، أما المستقيمون فيسألون عن نفسه. الجاهل يظهر كل غيظه، والحكيم يسكنه أخيرا. الحاكم المصغي إلى كلام كذب، كل خدامه أشرار. الفقير والمربي يتلاقيان، الرب ينور أعين كليهما. الملك الحاكم بالحق للفقراء يثبت كرسيه إلى الأبد.
العصا والتوبيخ يعطيان حكمة، والصبي المطلق إلى هواه يخجل أماه. إذا ساد الأشرار كثرت المعاصي، أما الصديقون فينظرون سقوطهم. أدب ابنك فيريحك ويعطي نفسك لذات، بلا رؤيا يجمح الشعب، أما حافظ الشريعة فطوباه. بالكلام لا يؤدب العبد لأنه يفهم ولا يعنى. أرأيت إنسانا عجولا في كلامه؟ الرجاء بالجاهل أكثر من الرجاء به. من فنق عبده من حداثته ففي آخرته يصير منونا. الرجل الغضوب يهيج الخصام، والرجل السخوط كثير المعاصي. كبرياء الإنسان تضعه، والوضيع الروحي ينال مجدا. من يقاسم سارقا يبغض نفسه، يسمع اللعنة ولا يكر. خشية الإنسان تضع شرقا، والمتكل على الرب يرفع. كثيرون يطلبون وجه المتسلط، أما حق الإنسان فمن الرب. الرجل الظالم مكرهة الصديقين، والمستقيم الطريق مكرهة الشرير. كلام أجور ابن متقية مسا، وحي هذا الرجل إلى إيسئيل، إلى إيسئيل وأكالا. إني أبلد من كل إنسان، وليس لي فهم إنسان، ولم أتعلم الحكمة، ولم أعرف معرفة القدوس. من صعد إلى السماوات ونزلا، من جمع الريح في حفنتيه، من صر المياه في ثوب، من ثبت جميع أطراف الأرض. ما اسمه وما اسم ابنه إن عرفت؟ كل كلمة من الله نقية، ترس هو للمحتمين به. لا تزد على كلماته لئلا يوبخك فتكذبا.
اثنتين سألت منك فلا تمنعهما عني قبل أن أموت. أبعد عني الباطل والكذبا، لا تعطني فقرا ولا غنى، أطعمني خبز فريضتي لئلا أشبع وأكفر وأقول من هو الرب، أو لئلا أفتقر وأسرق وأتخذ اسم إلهي باطلا. لا تشكو عبدا إلى سيده لئلا يلعنك فتأسما، جيل يلعن أباه ولا يبارك أماه، جيل طاهر في عيني نفسه وهو لم يغتسل من قذره، جيل ما أرفع عينيه وحواجبه مرتفعة، جيل أسنانه سيوف وأضراسه سكاكين لأكل المساكين عن الأرض والفقراء من بين الناس. للعلوقة بنتان هاتي هاتي، ثلاثة لا تشبع، أربعة لا تقول كافا، الهاوية والرحم العقيم وأرض لا تشبع ماء والنار لا تقول كفا. العين المستهزئة بأبيها والمحتقرة إطاعة أمها، تقورها غربان الوادي وتأكلها فراخ الناسر. ثلاثة عجيبة فوقي وأربعة لا أعرفها، طريق نسر في السماوات وطريق حية على صخر وطريق سفينة في قلب البحر وطريق رجل بفتاة، كذلك طريق المرأة الزانية، أكلت ومسحت فمها وقالت ما عملت إثما. تحت ثلاثة تضطرب الأرض وأربعة لا تستطيع احتمالها، تحت عبد إذا ملك وأحمق إذا شبع خبزا، تحت شنيعة إذا تزوجت وأمة إذا ورثت سيدتها. أربعة هي الأصغر في الأرض ولكنها حكيمة جدا، النمل طائفة غير قويات ولكنه يعد طعامه في الصيف، الوبار طائفة ضعيفة
ولكنها تضع بيوتها في الصخر. الجراد ليس له ملك، ولكنه يخرج كله فرقا فرقا. العنكبوت تمسك بيديها وهي في قصور الملوك. ثلاثة هي حسنة التخطي، وأربعة مشيها مستحسنون. الأسد جبار الوحوش، ولا يرجع من قدام أحد. ضامر الشاكلة والتيس، والملك الذي لا يقاوم. إن حمقت بالترفع وإن تآمرت فضع يدك على فمك، لأن عصر اللبن يخرج جبنا وعصر الأنف يخرج دما وعصر الغضب يخرج خصاما. كلام لموئيل ملك مسا، علمته إياه أمه. ماذا يا ابني ثم ماذا يا ابن رحمي ثم ماذا يا ابن نزوري؟ لا تعطي حيلك للنساء، ولا ترقك لمهلكات الملوك. ليس للملوك يا لموئيل، ليس للملوك أن يشربوا خمرا، ولا للعظماء المسكر لئلا يشربوا وينسوا المفروض ويغيروا حجة كل بني المذلة. أعطوا مسكرا لهالك وخمرا لمر النفس، يشرب وينسى فقره ولا يذكر تعبه بعد. افتح فمك لأجل الأخرس في دعوى كل يتيم. افتح فمك أقضي بالعدل وحامي عن الفقير والمسكين. امرأة فاضلة من يجدها؟ لأن ثمنها يفوق اللآلئة. بها يثق قلب زوجها فلا يحتاج إلى غنيمات، تصنع له خيرا لا شرا كل أيام حياتها. تطلب صوفا وكتانا
وتشتغل بيدين راديتين، هي كسفن التاجر تجلب طعامها من بعيد، وتقوم إذ الليل بعد وتعطي أكلا لأهل بيتها وفريضة لفتياتها. تتأمل حقلا فتأخذه وبثمر يديها تغرس كرما، تنطق حقويها بالقوات وتشدد ذراعيها، تشعر أن تجارتها جيدة، سراجها لا ينطفئ في الليل، تمد يديها إلى المغزال وتمسك كفاها بالفلكة، تبسط كفيها للفقير وتمد يديها إلى المسكين، لا تخشى على بيتها من الثلج، لأن كل أهل بيتها لابسون حللاً. تعمل لنفسها موشيات، لبسها بوص وأرجوان، زوجها معروف في الأبواب حين يجلس بين مشايخ الأرض، تصنع قمصانا وتبيعها وتعرض مناطق على الكنعاني. العز والبهاء لباسها، وتضحك على الزمن الآتي، تفتح فمها بالحكمة وفي لسانها سنة المعروف، تراقب طرق أهل بيتها ولا تأكل خبز الكاسل. يقوم أولادها ويطوبونها، زوجها أيضا فيمدحها، بنات كثيرات عملنا فضلا، أما أنت ففقت عليهن جميعا. الحسن غش والجمال باطل، أما المرأة المتقية الرب فهي تمدح. أعطوها من ثمر يديها ولتمدحها أعمالها في الأبواب.